يا قدس أبونا، قدس اتكلمت على مقابلة السيد المسيح مع مريم المجدلية، ولما السيد المسيح قال لها لا تلمسيني لأني لم أصعد إلى الآب. طيب السؤال بقى، متى نزل السيد المسيح إلى الجحيم ليخلص آدم وذريته؟ احنا في القداس بنقول ايه؟ بنقول نزل إلى الجحيم من قبل الصليب. يعني ايه من قبل؟ يعني بواسطة. فاحنا عارفين كويس ان السيد المسيح لما أسلم الروح في الساعة 9 من يوم الجمعة العظيمة نزل إلى الجحيم يكرز بالخلاص لكل الذين يقبلون الخلاص. أما ما هو مكتوب في كتبنا الطقسية إنه نزل لكي يخرج الذين ماتوا على رجاء، ده كلام مش مظبوط. لأنه لو كان كده يبقى ما اسمهوش مخلص العالم. ما ذنب اللي ماتوا ولم يسمعوا عن المسيح؟ فهو نزل ليكرز بالخلاص لكل الذين في الجحيم. اللي يقبل كراسته بالخلاص بيخرج، لكن مش اللي ماتوا على رجاء، اللي هم يعني كانوا منتظرين المسيح ولم يأتي في زمنهم. فبيعترض هنا بعض الناس ويقولوا طيب يعني معنى كده إن كل الأشرار هتخلص، حتى اللي المسيح كرز لهم في الجحيم ويخرجوا. فالقديس كيرلس الكبير أجاب على هذا السؤال وقال حتى لو المسيح كرز لناس عاشت في الشر طول حياتها، كرز لهم بالخلاص، هيرفضوا يخلصوا، هيرفضوا يخرجوا من الظلمة. لأنه مكتوب النور أضاء في الظلمة والظلمة لم تدركه. ومكتوب أيضا أحب الناس الظلمة أكثر من النور لأن أعمالهم كانت شريرة. يعني بيقول لهم أنا النور وأنا جاي بدعوكم علشان تسيبوا الجحيم وتخرجوا معايا إلى الفردوس. فيقولوا له لا مش عايزين، احنا عايزين الضلمة، لأن هم عاشوا في الظلام فمش قادرين يواجهوا النور. لكن كل الناس اللي عاشت حياة صالحة ولم تكن تعرف المسيح كرز لها بالخلاص وخرجت من الجحيم. آلاف البشر، مئات الآلاف من البشر. يعني اللحظة اللي فيها المسيح كرز للنفوس اللي في الجحيم تساوي ما كرزوا في حياته بالجسد في اليهودية مئات الأضعاف. لأنه منذ آدم لحد الصليب مئات الآلاف من البشر، ملايين البشر اللي قبلوا الخلاص بكرازة المسيح خرجوا، واللي قبلوا هم اللي عاشوا حياة صالحة. لكن اللي عاشوا حياة شريرة، اللي عاشوا في الظلام، رفضوا النور اللي هو المسيح. شكرا. وعبارة أنه نزل إلى الجحيم عشان يخلص الذين ماتوا على رجاء، ده تعليم غربي وليس شرقي. انتقل إلى كتب الكنيسة الشرقية من تعليم غربي للأسف، لأن إحنا معرفتنا بآبائنا ظلت إلى قرون طويلة معرفة ضعيفة جدا. لحد هنا مش القضية بقى اللي هي الأخطر من كده، إن كل اللي قابلوا
خلاص المسيح لحد يوم الصليب خرجوا إلى الفردوس، ولكن بعد الصليب الناس اللي ماتت بعد الصليب وما كانوش يعرفوا حاجة عن المسيح ذنبهم إيه؟ فلازم يكرز لهم بالخلاص. لذلك الكرازة بالمسيح في العالم الآخر لا تتوقف. بس هرجع تاني أقول أنا مش اللي بقول كده. أنا لا أجرؤ من ساعة ما اتكلمت معاكم لحد اللحظة دي أقول رأي شخصي، لدرجة إن في ناس كتيرة كانت زعلانة مني وبتقول لي أنت عمال تقول كلام بس مش بتقول رأيك الشخصي. قلت لهم أنا ما أقولش الرأي الشخصي، مفيش حاجة اسمها رأي شخصي في الكنيسة، ده رأي آباء الكنيسة. فاللي أنا بقوله ده هو تعليم آباء الكنيسة، إن نزل يوحنا المعمدان مثلا يكرز بالخلاص، نزل التلاميذ بعد ما استشهدوا يكرزوا في العالم الآخر بخلاص المسيح. ده آباء الكنيسة هم اللي بيقولوا كده مش أنا. طبعا النص نفسه بتاع الآباء والمراجع اللي بيقولوا فيها فين دي موجودة في الموقع أو موجودة في كتاب البصخة الجزء الثاني، أو موجودة في مقال بعنوان نزول المسيح إلى الجحيم، يعني في كذا مكان. شكرا يا أستاذ بونا. العفو.